رد السائق: أنت تحديداً لن يؤذوك أبداً، بل سيحرسونك ويحفظونك من السوء. يبدو أنك قد أسديت لهم معروفاً كبيراً، لكنك ما زلت جديدة لتدرك الأمر. لقد اختاروك، وعندما يحين الوقت سيظهرون لك ويتواصلون معك. أكثري من هذا الدعاء: اللهم يا مسخر القلوب القاسية والعباد العاصية والجبال الراسية، سخر لي عبادك الذين وليتهم أمري. اللهم سخر لي قلب من احتجتني إليه، واكفني شر من قدر علي ولا أقدر عليه، يا من بيده ملكوت كل شيء. اللهم ارزقني مع كل خفقة قلب وطرفة عين فرجا ومخرجا وعفوا وأمنا ورزقا، وأسألك تمام نعمتك في الأشياء كلها. اللهم اكشف لي وجوه الحقائق وأهدني سواء السبيل وسواء الصراط المستقيم. قالت له روان: أنا لا أفهم شيئا مما تقول، هل يمكنك أن تشرح لي كيف عرفت كل ذلك؟ وما هو المعروف الذي فعلته؟ توقف السائق أمام بنايتها والتفت إليها مبتسما وهو يقول: لا تشغلي بالك باللماذا وكيف، هناك بشر قد خصهم الله بأشياء دون غيرهم، وهذه نعمة من نعمه الكثيرة على خلقه. أدعو الله لك بالتوفيق والبركة. كان ما حدث غريبا للغاية بالنسبة لها وبالنسبة لي، فقد اتصلت بي فورا لتحكي وهي غير مستوعبة لما جرى، وأخذت تكرر الحوار الذي دار بينها وبين ذلك السائق الغامض مرارا وتكرارا. أتذكر أننا قضينا أياما بعدها نتحدث عنه، نحاول أن نكتشف ذلك المعروف ونحلل كل كلمة قالها. وأصبحت روان أكثر حساسية تجاه المكان، تركز علها تلاحظ أمرا، خاصة بعدما قال لها إنهم سيظهرون لها وسيتواصلون معها.